حاجة عليك شيء؟ حاجة آسف آسف. حاجة عليك شيء؟ ما رجعت حاجة عليك شيء؟ حاجة عليك شيء؟ حاجة عليك شيء؟ جاش والله، بس كان البلاط الريمبو يطير من العطس. يا صح سعيد أنا آسف جدا. أنا آسف، شكرا. لا والله أجي عليك شيء؟ حممته. أجي عليك؟ آسف آسف، أجي عليك شيء بس مفلوس. لا عليك شيء، أنا آسف جدا. أمسح لك إياها؟ بسيطة حبيبي. جد والله بالله عليك أنا آسف، والله آسف. آسف. أجي عليك شيء؟ أجي عليك شيء؟ هذاك سألوا ايش جاوبك؟ اسف اجى عليك شيء؟ اشياء. اسف. والكل هاي عطسة. مريض مريض معلش مفلوس. أجي عليك شيء؟ حممني بالله عليك. لحد؟ أجي عليك شيء؟ أجي عليك شيء؟ أنا أجي عليك شيء؟ أنا جدا بقى. آسف، أجي عليك شيء؟ سكت علي ولا شو عملت؟ أجي عليك شيء؟ بس شو هاي؟ عطسة؟ هاي مية. كاميرا خفية. شفته قاعد يصور. آسف آسف آسف. تحممني. أنا آسف جدا، أنا آسف. أجت عليك؟ بسيطة مش مشكلة. طب خذ هاي فوين، هاي فوين. أجت عليك؟ كلها ما فيش منها شيء. أحسف أحسف. سوري، أجي عليك شيء؟ أجي عليك شيء والله؟ أجي عليك شيء؟ أنا آسف جدا، آسف آسف آسف. طب خذ هاي فوين، هاي فوين. عليك شيء؟ والله أنا آسف جدا. اسمع، معك ولا؟ معك ولا؟ آسف آسف آسف. والله ليش يا زلمة؟ ايش في؟ عن جد انا اسف. لا يا زلمة في اجي عليك شيء؟ لا ولا شيء. بالله عليك. طب ليش متضايق؟ بالعكس عطست يا زلمه عادي. شاشه مفلوس. لا انا اسف. اسمع، كاميرا خفيه بتصور فيك، الشباب قاعدين بحضروا لك من زمان. اسمع، عادي تطلع بالفيديو ولا لا؟ طيب ماشي على راسي. اسمع، هاي البزنس كارد تبعنا. اوكي، على ميال تيوب يوم الخميس راح تنزل اللقطه ان شاء الله. اوكي شكرا شكرا، يعطيكم العافيه. شكرا. اسمع، مصور كاميرا خفيه. هاي كاميرا، هاي ميه. اجي عليك. مسحته كله. لا ميه ميه. كرم، انا ما عطشتش، انا رشيت ميه. حنصور كاميرا خفيه وانت طلعت معنا على الكاميرا. هاي الكاميرا، الشباب قاعدين بيصوروا فيك. بتحب تطلع بالفيديو ولا لا؟ مش مشكلة عادي. انا حسيت لانه شعط الدنيا. ايوه، هي يعني مش لهالدرجه مطرت الدنيا، عرفت كيف؟ طب اوكي، هي البزنس كارد تبعنا، بتقدر تحضر المقلب على اليوتيوب. احنا اسم القناه ميال تيوب. ليه مصور كاميرا خفيه؟ هاي ميه. هاي كاميرا خفيه يعني على اليوتيوب. يعني ايه؟ على اليوتيوب عندنا قناه. طيب شو اسمها؟ ميال تيوب. هاي كاميرا خفيه. نصور كاميرا خفيه. تحبوا تطلعوا معنا بالفيديو شباب ولا لا؟ عادي. اوكي. هاي قناتنا على اليوتيوب، تقدر تحضر المقلب عليها يوم الخميس ان شاء الله راح ينزل. بالليل بخ ضيزة. هذا مي مش مية مجاري، مي عادية. على الراس شباب، شكرا يعطيكم العافية. شكرا شكرا لكم. مصور كاميرا خفية قاعدين. هاي كاميرا، انا ما اطصش عليك، رشيت مي. اكل المقلب، شايف؟
فتحب تطلع معنا بالفيديو ولا لا؟ حبيبي طلع. انا عن جد عادي؟ لا طيب بسيط. شكرا لذوقك. الحمد لله أنا اوكي بلعب اسمع، مية. هاي قناه اسمع قناتنا على اليوتيوب اسمها ميال يوتيوب، تقدر تحضر مقلب عليها يوم الخميس ان شاء الله راح ينزل. أوكي. شكرا لذوقك يا حبيبي، شكرا يعطيكم العافيه شباب، شكرا. على فكره انا ما عطستش، احنا قاعدين نصور كاميرا خفيه. انا والله خشيت عليك مي. شكيت انا ما عطستش يعني، انا اسف جدا. بتحبوا تطلعوا معنا بالفيديو شباب ولا لا؟ اوكي اسمع، هاي مي عم تصور كاميرا خفيه. هاي كاميرا مي. اروح ارجع اسويها فيني كاني ما بعرف. انت بينت خلاص بزبطش. طيب اقول لك دير بالك راسه يطير. لا اذا طلعت محمز ما بزبطش.